أحد وبرب. هلا والله شباب، vlog جديد. طبعا اليوم انا ببغداد، جيت وي صاحبي للمعهد القضائي يقدم عليه على مود يريد يصير مدعي عام، مو على المعهد، مو على القضاة. ما هسه مفتوحة مال القضاة ومال الادعاء العام، فهو اجى يقدم على الادعاء العام، يريد ان شاء الله الله يوفقه. فحاليا هسه انا ببغداد، هسه جيت للجامع صليت ومنتظره، هو تقريبا صار له ساعتين من دخل ومنتظره اشوف شنو التفاصيل. طبعا هذا الجامع صليت به، بس شو احكي لكم، منارة منورة طلع مال اخواننا. طبعا اجراءات مشددة داخل المعهد القضائي، فخاف ما يقبلون تصوير. راح اصور لكم اياه، راح اصوره منا من بعيد من ال side الثاني على مود تشوفوا. طبعا ذاك المعهد القضائي، هاي معهد القضائي، هاي هنا بالوزيرية. يا اخي اجواء بغداد حلوة والله العظيم. حاليا داخل معهد القضاء. محمد شاري حبيبنا، هاي شاري من دارا خذها. يرحم ابوي. العزام راح حسين. العزام هلا مصر. كيف؟ ويا هلا والله. طبعا البارحة رجعت من بغداد، تقريبا وصلنا للبيت بيش ساعة، شو اقول لكم، تقريبا ب7 بالليل ورا الصلاة، تقريبا ب10 دقائق او بربع ساعة. صليت صلاة المغرب والعشاء ونمت نومة يا اخي خرافية، ما قعدت غير اليوم بس ساعة، قعدت تقريبا ب11. خابرنا صاحبي هنا بالشركة يداوم، قال لي تعال بدالي لان انا اريد اروح، عندي شغل، فتعال اقعد هنا بالشركة على ما اروح واجي. ما اعرف ايش قد يتاخر، ساعة او ساعتين ويجي. فانا هسه هنا حاليا جيت يم بالشركة بدال صاحبي، وعندي اريد اروح العصر، اريد اروح جامع الزهراء. احتمال ما اصور لكم لان امور امنية، ما اصور. خلوكم وياي. وراح هسه انا هنا بالشركة، فمنتظر صاحبي يرجع، يجوز انا ارجع بال4 او ب3 الظهر، ارجع اتغدى بالبيت وارجع الجامع الزهراء، فخليكم وياي. طبعا خلصت شغل من الشركة وصاحبي ما اجى، انا خلصت كل الشغل وقفلت الشركة وراح اروح الجامع الزهراء. ما عندي شحن اصور لكم، يعني شحني تقريبا 5، ف راح اخلي صاحبي يصورني، اذا صورني احد من الجماعة، اضيف الفيديوهات هنا، واذا ما صوروني فاعذروني. الك بالدم بصمنا لك قدها وتوقف رجالك، ابد للموت ما نهتم، يا خو مأمل الك نقسم، يا خو مأمل الك بالدم بصمنا لك قدها وتوقف. طبعا كملت من جامعة الزهراء وهسه تقريبا الساعة ب8:30، فجيت للولاية، عندي شغلة صغيرة راح اكملها وارجع للبيت واشوفكم باكر. طبعا اليوم ما رحت للدوام، اخذتني النومة. هسه الساعة ب5 العصر، جيت الجامعة الزهراء، راح اخذ ساعة واروح للمكتب. يا صباح الخير. طبعا البارحة من جامع الزهراء رجعت للمكتب وما فرغت اصور لكم نهائيا، وطلعت الساعة ب8 قفلت المكتب ورحت ويا جماعتي، قعدنا جلسة سولفنا وكذا، رجعت تقريبا ب1 بالليل ولسه ما نايم، ظليت قاعد. وحاليا متوجه الدوام، فخليكم وياي. حاليا وصلت الشارع الجنسي، راح اروح للنفوس. طبعا حاليا اجيت للبلدية، عندي شغلة اكملها، واحتمال ارجع لو للبيت لو ارجع المحكمة، ما اعرف، يعني مبدئيا ارجع البيت. هاي البلدية، حاليا كملنا شغل من البلدية. ويا صباح الخير. طبعا اليوم خميس، نهاية الدوام، فهسه حاليا انا بالمحكمة. فالمفروض الفيديو انزله الثلاثاء، بس ما نزلت الثلاثاء، ما فرغت، قلت خل اكمل تصوير على مود حتى لو يصير الفيديو طويل. فكملت تصوير الاربعاء، وعلى اساس هم انزل الاربعاء، بس نمت وقعدت الصبح اليوم، وان شاء الله اليوم انزله، اليوم لازم انزل الفيديو. فهسه حاليا انا بالمحكمة، وهو هذا راح يكون اخر يوم للفيديو، اخر مقاطع. طبعا خلصت شغل من المحكمة وجيت للنايم صديقي، فإلى هنا راح انهي الفيديو واصور فيديو ثاني اكمل به يومي، وهاي نهاية الفيديو راح تكون على مود انزله قبل. فإلى هنا ينتهي هذا الفيديو، واشوفكم في فيديو جديد.